اللي ها. خليها لبعدين، خليها لبعدين. 5000. واحد. شنو هذا؟ شنو هذا اتوم؟ ها؟ وزعنا. تبعي. كم شدة صار عندي؟ لسه بعد عندك، بعد اترو، بعد. ها؟ بعد عندك، بعد. 10,000، صار عندي 10,000 شدة. بعد اكو. سوي collect، كلهم collect. ها؟ اترو، جمع الكل، جمع الكل تحت على اليمين. دقيقة دقيقة، ايوه، 15,000 شدة. اي اترو، عمول جمع الكل تحت يمين. لا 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 لا، ما جمع الكل، اقف دوش، اقف. ولا عندها أربعة اترو، 44. لا. 44 واحد، وي. اترو، عمول جمع الكل على السريع قبل ما يروحوا. طيب، 20,000. 20,000. يبوي هذا. هذه رسالة دز لي واحدة، يرسل لي واحدة. 5000 شدة، لا. اترو، والله انت توصل مليون، شوف عندك 44 لا، رسالة لا. منها. توصل باي باي مليون. باي. هاي شنو؟ ها، 30,000، 30,000 شدة، 300 دولار. بس يقول انتهت صلاحية العنصر يا رجل. وتم حظرك 10 سنوات. والله كلها انتهت صلاحية العنصر، انتهت صلاحية. باي. اترو، بعت لنا خمسة. ها، تفضل، كيف برسلها لكم؟ اترو، اذا بتعمل جمع الكل بيطلع مليون، ها؟ خياي. قلنا لا. شدة تنسى. مليون. أخي. اعطينا ربطتين، كل واحد ربط ابو خمسة. تفضل، هاك خذوا منكم بالنص كلها، يا ريت يا زلم، هاك. شنو هاي اترو؟ مكافأة هاي. إيه، مو كلهم عنده 30. تيفا، ليش ما جانا 45,000. مكافأة؟ انت قاعد تقول لي مكافأة. 45,000 شدة، يعني تقريبا انت مو اترو يا رجل. دقيقة، كل 8000، كل نقول كل 10,000، هو كل 10,000 شدة 100 دولار اتوقع، او اقل من 10,000 شدة، يعني 400 تقريبا، 400، 400 دولار، 430 دولار. okay، لحد 430 دولار بلاش جانا. روح، امورنا عادلة. 5000 شدة، تدري كم royal pass؟ 10 royal pass ات. لا يا ربي، شباب، مشاركة البث قاعد يصير. هسه تلقى شباب كلهم يصوروا كيف. باي. يا اخي حلوين يا اخي، راحة نفسية من هيك. لما تكون باي باي، 55,000 شدة، حيل، 600 دولار وصلنا. انا اشتريت، انا حسابي القديم تبند، حسابي القديم اللي تبند وكان ب 53,000 شدة. قلت راح يصير ليل افتح فيها صناديق، 53 يمكن شحنت فيها يعني انا ب 500 دولار شحنت وراحت بالليل، راح الغالي. شوف هاي 55، ذكرني بحسابي القديم. روح، ها وصلنا 60,000. ابا ما كافي 60,000 شدة. والله اول كلهم مرة هذول، اشوف واحد كلهم. يجي يقول كافي. هذا تعليم كلهم wow. ليه رمز المكافأة. في البث. لما تكون مسوي خير وتجي تلعب ببجي. شباب، روح طفي البث. ايش ياو شايفين امام 70,000 شدة، وي، وراح نصل 5000 شدة. ثواني، بدي احسب بالآلة حاسبة، والله ثواني. شاركونا البث شباب بالجروبات. اترو. ها قلبي. حيجيك 160 الف لسه. وي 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 وي، روح شباب، شاركونا البث بالجروبات. شو حيصير؟ شاركونا البث. ها، بعد يا شباب. بعتها، ما احنا بعد- قاعد بعد. نجيب النتائج. اشو بالغلط ما جالي ظرف شيء. لا. امين طلع اني هم من ماكو. 85,000 شدة. مكافأة 80 BP، 80 BP جاني مكافأة. يا ناس، الشدات. امين، بس انا ارسل لك تبع ال BP هذا. وقتها بال GTA يجي الهكر يعطينا فلوس. ها، شو تذكر شيء. ايه. وبعدين دش كي قديش انت اللعبه، يروح على طول. حركات. لا لا. بركة. افتح. يا شباب. شباب شاركونا البث، بعد كم شده باقي؟ شوف، wow، ها ما راح تخلص. احلى مارادونا، منورين شباب. شو السالفه؟ لايكات شباب، مشاركات، الله عليكم، خلونا نشوف لايكاتكم مشاركاتكم. مستحيل. خلينا نحذف هذولا، هذول المقروءة مفتوحة، وبعد شوف هذول كلهن ما مفتوحات، والله اعلم اكو فيهم بيهم 2000 شدة، يجوز فيهم 5000، الله لا اعلم. باقي شهر مع شهر لحتى تاخذ. افتح افتح بالوحدة، يمكن نشوف، يمكن بعد شهر. 5000. بلكي 10,000 ماكو نعم. wow، كم يا شدة ابو صار؟ حتى شداته mythic، هذا اللي يخليني. شدات mythic بخلفيته لون احمر، سيداتي وسادتي. نعم، احلاها 5000. 100,000 شدة، let's go. 100,000 شدة، يعني منا لي ما افتح فيها صناديق ما تخلص. خليني اشوف. تعرف ليش؟ ايه. لان انا معك بالبيت. ما شو تقول لنا هذا؟ يابا تيفا معانا، تيفا تعال. ايه شو؟ وليش احنا ما اجانا؟ ليش احنا ما اجانا؟ لا لا، بس آتر. ماكو سلاح نطورها؟ عندنا 133 قطعة معك يا تطوير. رجل. بالله. 133 قطعة تطوير، كم سلاح نطور؟ أنا بس ثلاثة هذول. هاك خذ 33 لك، لو يصير خذه. احسن شدات، خذهم، يلا تيفا خذهم. يلا. هاي شلون؟ صار كم عندنا؟ بعد؟ 105 طبعا. شوف شوف الرسائل. شوف الرسالة يا زلمة، شوف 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 شوف، wow، خليني نحذفهم هذول. بكره تلقى فضيحة اترو، هاك شدات. الف مبروك، تستاهل يا قلبي، الله يبارك لكم شباب. شدات اليوم الشدات، ما ادري شو السالفة. يابا شدات ظرف ظرفين شي. شنو؟ تخيل ظرف تسوي ظرف عشان يكون فاتحين اترو، انتبه. ظرف ظرفين، شنو فاتحين قاعة؟ انت متزوج؟ خلي بفلوس نعطيك، شنو ظرف ظرفين؟ قديش سعرهم صاروا؟ والله قلبي سعرهم، انا اللي اعرف قلبي، انا اشتري 8200 شده، 8200 شده بشتريها ب 90 دولار، خوش قلبي، 8000 90 8000 8200 شده بشتريها ب 90 دولار، خوش قلبي. انت قول 10000 شده ب 100 دولار، خوش؟ 1000 دولار يعني. يعني هسه نحن عندنا 1000 دولار، هسه 1000 دولار اجانا من حيث لا نعلم، ما ادري معجب إيه، شركه غلط، glitch، ما ادري. هاك تفضلوا، هذا 5000 شده، روح. ما تصدقون؟ ها ما تصدقون؟ مزيفه، تعالوا هنا، مزيف، ما اريد استخدمها. هاك هسه مزيف، ونروح نفتح هسه، هسه نفتح اشياء بعدين. صار عندنا 110000 شده، 110000 شده، يعني 1100 دولار، لا 1000 ايه 1100 دولار، مستحيل. هذا 1200، مو 1200 دولار، يعني 1150 دولار، 115000 شده، wow، مبارك. تستاهل ميراث، الله يبارك لك حبيبي. هذا ليش جاي؟ هاي العيدية، هاي العيدية. إيه، العيد. هذا عيدانية مالي تقول. ايه. انا انا حاولت رجع لي انا اياها. حاولت خلاص. لك يعني. لا لا. لك حاولت. surprise على البث، عرفت شلون؟ رجع لي اياهم خلاص. اشو قلبي؟ انا رجع. انا حولت لك اياهم، سويت لك اياهم هيك surprise على البث، يعني عشان تتفاجئ وردة فعلك، عرفت؟ شاهد امير مزوري يعطي اخوه اترو 200,000 شده بس على ثواني. امير مزوري بنفسه ما عنده الشدات، ايش اللي يعطي الاخوه؟ هي اسويها بس ما يصير. اصلي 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 اصلي، ان شاء الله 10 مليون، ارسل دراجه واربح 660 شده. اربح هذا في رسالة. روح. شباب الطيبه، شو السالفه؟ شاركونا البث، خلينا نفتح على اساميكم. اي شخص يشارك البث بالجروبات حنفتح على اسمه. نريد شباب like ومشاركه، جهزوا حالكم. روح 5000 شده الثانيه. ويلي. 125. قلبه يفتح. 125 الف شده، امورنا عدله يابا. اترو، كيف جاك هاي السوالف؟ تسالني قلب؟ احكي الناس عم طلع ما جمع الكلمه، بدي اشوفها. اسأل لسه أترو. حيطلع. انا مره هنا واقف وعندي كم شده، كان عندي 10 شدات. عاد احكي يعني بالبث، شو طلب واحد حول لي 4000 شده وما اعرف من وين، والله على حسابي، منو مين ما حد يعرف. 4000 شده، 40 دولار على حسابي، شلون ما ادري. باوع هنا مو هسه هذا 1000 دولار، 1200، 1000، 1200 دولار هذا. روح منور غالي، هذا نورك عيوني. ايش نفتح بيه؟ ايش راح نسوي؟ okay، wow. هيك من هيك راحة نفسية يا أخي شكلهم، ربي. لك عاد. امين، عوف اثنين ثلاثة هيك هنا او ما ماكو أمير اترو، ماكو هيك يعني doorsturen، يعني هيك تبعت وحدة بالغلط. اي ارسال ذهاب او هيك. يا افرحنا اليوم شباب، ما افرحكم، اليوم راح نلعب رومات iPad، جوال، حاسبه، ثلاثتهم، اي واحد انت عندك اياه راح تلعب روماتي، واذا فزت انت وصديقك تربحون ال Royal Pass. iPad، جوال، حاسبه، صغير كبير، من اي دولة ما كنت، كم عمرك ما كان، جهز حالك. اليوم رومات اترو يعلق واكثر من 5000 شخص بيشاهدك تلعب في روماتي بدون تسجيل، بدون حبشكلات واكسسوارات، بس فقط تشاهد البث وتدخل ال room، تفوز تاخذ شداتك. مع حبايبنا الطيبين Royal Pass، جهزوا حالكم، بعد شوية نوصل 80 الف like، بس توصلنا 80 الف like. اذا هسه وصلنا 80 الف like ما بلعب تقييم، وعد نلعب كلها رومات. اذا هسه وصلتوني 80 الف like. روح نفتح شوية سوالف. صار 150 الف شده، يعني تعرف ايش قد صار؟ 1000، صار تقريبا 1400 دولار، 1400، 1400 دولار على الحاضر. والله أكثر أترو، يعني نحسبها نحن ب 10000. صح. مستحيل. إن شاء الله هيك شيء. اوه باوع، شنو هذول هنا؟ اي يعني هذول اللي طلعوا لي اياه. هذول. هذا جيب قبل شوي انت مدسي كان. اي. راح. انا مستغرب يا ناس. بس اعلمك على انا شفت نقطة حمراء على الرسائل اللي هاي، دخلت هجمت على الشاشة بس طلع لي. أنا أعطوني ال silver، 20 silver. هاي هدول مكافأة. 80 BP حرامات. ايش طلع لك؟ أنا 20 80 silver. BP. يلا. صار 155 الف شده. إيه. شكله مسك هيدي الجوكر. بس الجوكر اول سلاح mythic هو هاي سلاح. جوكر. جوكر، وعندي اول سلاحي كان هذا بسلاح mythic بحسابي القديم، كان اول جوكر الاصلية مو هذا. مستحيل، روح. ما يصير شي يوم حياتي افي هيك رح افتح اللعبة الاقي هذا صحيح. حرامي. هذا العيون عشان حرامي. هذا العيون ابو جاسم. وين أبو wow، جاسم؟ حظه زين، هذا لعيونك ابو جاسم، wow حظك زين ابو جاسم، اول مرة بالتاريخ. هسه تلقيه موجود بالبث مو؟ ايه وما بدي، لا راح ابند من Discord بعدين مو هسه. خلاص يجيك مبروك. والله أثرو، الله يجيك. يبارك لك قلبي جمع. لا لا طب لك والله. انا اشهد لك اليوم ما بدك تكون معي امير. 175، 175 الف شده. هلا 100. بيقولوا عطرم هكر شركة ببجي. ها؟ هلا بيقولوا عطرم هكر شركة ببجي. لا يا ربي، مستحيل يا ناس. زع طيارة وعطينا ما ضروري. 190 بوي، 190 ألف شدة، وهذا راح يصير قربنا من 2000. باي باي، ما يخلصن يا ناس. 195 ألف شدة، هذا 200 ألف شدة، روح. اوه وي. 200 ألف شدة، 200 ألف شدة، 2000 دولار، 20 ورقة. 20 ورقة. Wow، اجانا 20 ورقة بالبحث وما نعرف منين اجاها. 20 ورقة، 2000 دولار. Wow، okay، 2000 شدة، ايش راح اسوي ب 2000 شدة؟ افتح بيه شنو؟ افتح بيه الشركة كلها. انت وين لقيت هاي الكلاوات؟ مصطفى، شكرا على هاك حبيبي، هاي الكلاوات، شوف فوق 200 الف. يا ريت تكون كلاوات، يا ريت. شوفوا، اقرا زين. هاك هاي لك، وين؟ ما اريد افتح شيء. مثلا صدق، هاك الشدات، روح هذا 500. شوفوا كم شده بي، 205,000 شده، 205,000 شده و414. نقص منه 540، روح امورك عدله. ها، 204,000 شده، تشوفون؟ افتح. ما بالغلط اني ارسال الى صديق او شيء؟ ماكو، وين؟ يا ريت لو انطيكم هي. Okay، هيك تسحب الشاشة مثل ما تنسخ شيء هيك اذا نورين الغوالي. يلا شباب، ما تدخلون ال like ومشاركة. شباب الطيبة، لايكاتكم ومشاركاتكم فضلا وليس امرا. خلينا نشوف هنا. Wow، غريب جدا، غريب. انت في ناس تقول ليش تعذبنا، بس جمع الكل عشان هيك يطلعوا. لا، يمكن واحدة فيها غير 5000. إيه. خلصوا، ما ضل شيء. خلينا ننسخ هذا، ثواني شباب، انا ما اعرف شو السالفة. كثير يقول هاي السحقه من الشركه كان ها سحب. يريد ينزل 5000، دزوا بالغلط. يجوز بالغلط دزوا لي هاي مستحيل، مستحيل شدات يجي. هالكمية. هالكمية شدات الي. هو شنو؟ شو هذا؟ هاشتاج. صعد. اغلى هاشتاج بالعالم، وهذا حصلنا اغلى هاشتاج بالعالم. مرة ثانية. وهذا وهذا هم. اسم اللامع، عندنا اسم الصعد وعندنا اسم اللامع. وهذا اغلى هاشتاج بالعالم، روح. أوه، اليوم. شو هذا اخر هاشتاجات. اغلى هاشتاجين بتاريخ ببجي هذول الاثنين. هذا دعمكم وانتم اغلى هاشتاج بالعالم. مو هذا، هذا نجم الصاعد كل اسبوع بينحذف. هذا نحكي فيها النجم اللامع من بعدكم انتم اغلى هاشتاج بالعالم. هذول ما يفيدون، نباش و headshot. حلقة وانتهت، وش اسوي لك؟ ارقص لك مثلا؟ ما يحتاج. لايكك على جهة اليمين الله لا يهينك، subscribe ك على جهة اليسار الله لا يهينك، ها؟ ما يحتاج انا قاعد اكررها لك، ها؟ حبايب قلبي، يعطيكم العافية.